كنخسر بزاف ديال الفلوس في Facebook Ads كل شهر، بحكم انني كنطلق الاشهار الاورانوس وبعض المنتجات اللي هما des brands. Donc الحاجة اللي خلاني انني نفهم كيفاش l'algorithme ديال فيسبوك انه يخدم، اول حاجة اللي خصنا تفهموها ان الفيسبوك ما صعيبش انك دير فيه الاعلانات ديالك. علاش؟ لانه هو واحد ال plateforme اللي بغاتك تعطيها الفلوس باش انه يمشيو يجيبوا لك زبناء. المشكل اللي كيطرا عند الدراري هو هذه الحاجة هذه، ان كيحسب لهم ان كاين شي طريقه سرية في الفيسبوك Ads، وكيحسب لهم انه غير اجوا طلق ال Ads، يعني طلق باش ما كان صافي راه خصهم يجيو cliquer. اول حاجة بغيت نشرحها لكم هي هذه القضية هذه ديال التطبيق، انه الفيسبوك Ads كيبغي التطبيق. ما كتقراش في كتاب او لا كتقرا شي حاجه، كتقراه وانت كتطبق، يعني فقط كتعرف بعض الاساسيات. مثلا كدير CBO باش هكا ما تخسرش الفلوس بزاف، كدير مثلا trois créatives باش هكا ال CBO يختار لك فين هي ال créative اللي خدامه. هاد الامور هادو كنت متاكد انه بساط بزاف يقدر يطبقهم اي واحد، واخا يكون ما عمره قرا على اعلانات.